السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم vlog جديد. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير الحمد لله. مرحبا بكم فيديو جديدة و vlog جديد واحداث جديده. الا كنتو كتشوفوا هذا ال vlog هذا في الصباح كنقول لكم صباح الخير بطبيعة الحال بحال ديما، ولا كنتو كتشوفوا في الليل كنقول لكم مساء الانوار بحال عندي انا دابا تقريبا الليل. اليوم ال vlog ما بديتوش في هذه اللقطة هذه، ولكن قررت انا نصورها لكم باش نحطها لكم هنا فين كتشوفوها في الاول ديال الفيديو. اليوم mon mari كيف ما كيعرفوا الناس اللي قراب ليا انه عنده واحد الاشكال في رجيلته تهرس، الله يحفظنا ويحفظكم يا ربي. وكان l'anniv ديالو اليوم، كنت موجده ليه شي surprise بحال هكا وكبيره وسميتو، ولكن ملي كتب الله داكشي اللي كتب قررت انني ندير ليه غير petite surprise هنا مع العائلة في الدار، غير بوحديتنا هكايا. المهم هو اننا نفرحوا ونضحكوا وندوزوا وقيته زوينة، وبغيت ن partager معكم هاد اللحظات هادو من l'anniversaire ديالو. خليكم مع اللحظات. Bye. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to عادل. ريان المهم كنتمنى يعجبوكم هاد اللقطات هادو اللي كنشارك معكم l'anniversaire ديال راجلي، ونتمنى ليه الشفاء العاجل ان شاء الله للرجيله ديالو. هنايا كيوريكم ال coffre اللي جبت ليه ديال Black Orchid، ال cadeau اللي جبت ليه. وماما حتى هي جات عندي من اكادير بالمناسبة هذه اللي ان تهرس من رجيلتو. كنا بغينا نمشيو نسافروا موجدين حوايجنا وكلشي، ولكن قدر الله ما شاء فعل. ملي وقع فحال هكا صافي سقات هي اللي جات عندي، وما بغيتش ندوز هذه المناسبة هذه بلا ما نحتفل بيه وبلا ما نفرحوا واحد شوية، وديما السعادة واخا يوقع اللي وقع. بلادي عجبوني عينيك والزين اللي فيك قلبي كيبغي. من ورا l'anniv هو عدولتي مسكين رجيتو هنايا. ضحكتي شوية؟ ضروري. فرحتي؟ اييه. نقصنا رجينا. وهنايا بقايا هنا البوب كورن نسيتو ما حطيتوش قبيلة، وغندير المونتاج دابا ان شاء الله. حاطه هنايا ال PC باش ما نعكسش على المونتاج. وهنا ريان من بعد l'anniv شاد الالعاب ومقلق حيت غيمشي اليوم ما بغاش يمشي. ايوا صافي، وها هما طوفان داز من هنا. هذا ما كان. اختكم بدلات، حيدات داكشي ديال ال talon وداكشي ديال الاتيكيت، كاين عزر الدوار.